مرحبا فيكم واهلا فيكم وسهلا في حلقه جديده من عرفتوا شلون. السكيور شيل او الاس اس اتش واحده من اهم البروتوكولات اللي يستعملونها الادمنستريتورز على الكلاود او حتى على الشبكات الداخليه. بس خلونا نعرف شويه بعمق معنى هاي البروتوكول والوظيفه مالته. طبعا كبدايه اذا واحد في السابق يبي يدش على واحده من السيرفرات اونلاين او حتى داخل الشركه نفسها، يبي يسوي كونفيجريشنز حق بعض السيرفرات، يبي يعدل بعض التفاصيل، كنا نستعمل في السابق بروتوكول وايد معروف يسمونه تيلنت. عن طريق الكوماند لاين، ذي الصفحه السوداء اللي تخوف الاوادم، كنا ندش على بعض السيرفرات على اساس نغير السيتنجز مالهم، سواء نعدل الوقت او مثلا نسوي سكيورتي كونفيجريشنز او اي شيء من هالقبيل. مشكله التيلنت الرئيسيه انه هو كان ان انكربتد مثل ما نقول، يعني مو مشفر. يعني اذا انا ادش على هاي السيرفر الديستنيشن اللي انا ابي ادخل عليه، اليوزر نيم والباسورد مالي يروحون على الكيبل، واي واحد في النص مثل شبكات الاتصالات او اي واحد غير يقدر يطلع اليوزر نيم باسورد على حطتها. اللي هو البرنامج اللي اسمه تيلنت يشتغل كان على البورت رقم 23. السكيور شيل بغى انه يحل هذه المشكله كبديل حق هاي الموضوع. فايش صار؟ السكيور شيل بروتوكول معين يستعمل الانكربشن من البدايه للنهايه، يسمونه انت اند انكربشن او انت اند انكربشن بروتوكول. والفكره منه ان انت البيانات مالتك تتشفر في طلعتها ليه ما توصل حق الفاينل ديستنيشن مالك. ففرضا لو كان عندي سيرفر على الكلاود، من اشغل البرنامج، زين طبعا للمعلوميه في عندنا اكثر من برنامج يستعملون نفس البروتوكول. فالبروتوكول مو برنامج، هو وسيله نقدر نستعملها في اكثر من برنامج. زين تخيلوا كنا اللغه، فهاي البروتوكول يستعمل بورت 22، فمن تشوفون اي شيء مكتوب 22 البورت ماله على الانترنت تعرفون انه هو يستعمل سكيور شيل اللي قاعد اتكلم عنه. فيستعمل ذي الشغله نسميها ان ترانزيت انكربشن، معناته انت تو اند من تطلع البيانات عندك من جهازك all the way للديستنيشن تكون مشفره. طبعا البروتوكول مال السكيور شيل في وايد الاشخاص ما يدرون عنها للاسف. واحده منها ان انت مو شرط تستعمل يوزر نيم وباسورد، تقدر تستعمل حتى شغلات ادفانس، اشياء متقدمه حتى ككريدنشلز. يعني مثلا تقدر تدش بالسمارت كارد زين عن طريق اكستنشن يسمونه الجي اس اس اي بي اي، اذا مو غلطان صح، الجي اس اس اي بي اي يسمح لك تدخل السمارت كارد. مثلا تقدر تستعمل حتى الفيزيكال توكنز اللي يستعملون اللي كأنهم اليو اس بي درايفز على اساس يسوون لوجن. تقدر حتى تستعمل سكيورتي سيرتيفيكيتس، مثلا اذا مرت عليكم دي السيرتيفيكيتس اللي يسمونها الاكس 509 حق الاوادم اللي في مجال الاي تي بالتحديد. وعندنا العديد من الطرق اللي تسمح لنا ان نسوي لوجن على سيستم بدون ما نستعمل التراديشنال يوزر نيم والباسورد. الشيء الحلو في ذي الموضوع ان انت تقدر مثل ما نقول يو سنترلايز بعض الامور داخل الشركه مالتك بدون ما توزع 1000 يوزر نيم و1000 باسورد. البطاقه مالتك نفسها اللي تستعملها على اساس الدش داخل الشركه اللي انت فيها، تقدر تستعملها كوسيلتك على اساس الدش على واحده من السيستمز. من البطاقه نفسها تقدر تدش بدون ما تكتب يوزر نيم وباسورد مره ثانيه. وهذا يبني حق الفيتشر الثاني اللي وايد حلوه يسمونها ايجنت فوروردنج. عاده اذا عندنا شبكات كبيره وفيها اكثر من سيرفر، اكثر من نظام، وايد صعب ان انا اي مينتين مثل ما نقول اكثر من يوزر نيم وباسورد على اكثر من نظام. فشو يسوي السكيور شيل؟ السكيور شيل البروتوكول مهيئ بطريقه ان اذا انت تدش على الهوست الاولي، السيرفر الاولي اللي هو كنا الباب مالك حق الشركه، يعني تخيلوا انا مثلا في البيت وادش على الهوست مالي، اول هوست اللي يمثل الشركه مثلا هاي يسمونها الباستشن هوست في عالم الكلاود. انزين عندي الحين سيرفرات داخل زياده وبدش عليهم، هل معناته ان لازم ادخل يوزر نيم وباسورد كل حزه انا داخل على كل سيرفر ادش داخل كني ابطل الباب واكتب الباسورد، ابطل الباب وادش واكتب الباسورد؟ لا. الايجنت فوروردنج فيتشر اللي موجوده داخل السكيور شيل تسمح لك بطريقه معينه ان تاخذ الكريدنشلز مالك وترد تستعملهم اكثر من مره داخل كل هالانظمه بطريقه جدا جميله، ما تسمح لك تدخل اليوزر نيم والباسورد مره ثانيه. فاللي يستعملون الكلاود بالخصوص على امازون ويب سيرفيسز، جوجل كلاود بلاتفورم وحتى مايكروسوفت اجر يحبون موضوع الايجنت فوروردنج، لانك كأنك تدش وعندك المفتاح مالك كل ما تقدر تستعمله بدون ما تدخل الباسوردات مره ثانيه. البارت اللي وايد يعجبني داخل السكيور شيل فيتشر وايد حلوه يسمونها التانلينج. اللي مستعملين البروكسيز يعرفون، او حتى اللي مستعملين الفي بي انز يعرفون الفكره من الفي بي ان جدا سهله، ان كل الترافيك اللي عندي سواء الويب براوزنج ترافيك اللي له علاقه بالتصفح، الاف تي بي ترافيك مثلا اذا بنقل فايلات على الانترنت او اي شيء ثاني، عن طريق الفي بي ان قاعد يصير كنا قاعدين ناخذ كل الاغراض نخليها داخل بوكس واحد نطوفه من البيب مال الانترنت
على اساس يطلع الصوب الثاني، وبعدين نبطل البوكس وكل شيء يروح حق الديستنيشنز اللي نبغيها. هذه الشغله نقدر نسويها حتى في السكيور شيل. من كذي بعض الشركات ما تسمح حق المستخدمين العاديين داخل الكوربريت انفايرمنتس انه يبطلون السكيور شيل. ليش؟ لان يخافون ان مثلا واحد يسوي في بي ان مثلا من البيت مالهم للشركه، او حتى ينقل مثلا بياناته يهربها مثل ما نقول اكسفلتريت فرضا عن طريق هاي تانلز. بس الفكره الحلوه من السكيور شيل انها تقدر تستعملها مثل ما قلنا طريقه تشبه الفي بي ان شويه، تسوي تانلينج اذا بغيت ان انت مثلا تتغلب على بعض المشاكل اللي موجوده في بعض السيستم. طبعا هذه السكيور شيل استعمالاته جدا جدا جميله وما تخلص. زين، اذا حابين في كتاب وايد جميل يسمونه ذا سكيور شيل، طبعا موجود من الببلشر اللي يسمونه اورايلي، في تفاصيل وايد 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 حلوه. زين قولوا لي شنو اخر هوست دشيتوا عليه بالسكيور شيل؟ نشوفكم الحلقه الجايه.